السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أحبائي الأعزاء في هذه الحلقة الجديدة التي سوف أشارك معكم فيها طريقة سريعة جدا لعلاج الكحة المزمنة التي يصاب بها العديد من الأشخاص كبار وصغار، وخاصة في فصل الشتاء. سوف تتخلصون منها في المنزل بشكل نهائي أحبائي الأعزاء عند تجربة هذه الوصفة بإذن الله. الوصفة كما تشاهدون لن تحتاج فيها الشيء الكثير، سوف نحتاج فيها فقط إلى 3 حبات من التين الجاف يعني الشريحة. وطريقة تحضير هذه الوصفة طريقة جد بسيطة. يوميا بالليل أحبائي الأعزاء نأخذ 3 حبات من التين، ثم نقوم بتنظيفها جيدا بالماء، ثم نقوم بنقع هذه 3 حبات في الماء القابل للشرب، ونغطي هذا الكأس حتى الصباح بإذن الله، ثم نقوم بشرب ماء الذي نقعنا به التين، ثم نأكل الحبات التين. وعند يعني شرب هذه الكمية التي حضرنا بالليل نحضر طريقة يعني كمية أخرى نتركها يوم كامل، وقبل النوم مباشرة نأخذ هذه الوصفة بهذه الطريقة، يعني مرتين في اليوم. نحضرها مرة قبل النوم، ونحضرها في الصباح عندما نشرب الماء ونأكل حبات التين. هذه الطريقة أحبائي الأعزاء لمن يعانون من الكحة المزمنة أو كحة عابرة، يعني مصاب بنزلة برد ولديه كحة، يمكن لهذه الوصفة إعطائها للأطفال وحتى الكبار. هذه الوصفة نستعملها بشكل يومي أحبائي الأعزاء. بالنسبة للحالات المتقدمة يمكن الاستمرار على هذه الوصفة 40 يوما، مرتين في اليوم، مرة في الصباح ومرة في المساء. ولمن يعني لديه نزلة بردية يمكن يعني مصاب بنزلة برد يمكنه استعماله لمدة أسبوع فقط، وسوف تلاحظون أحبائي الأعزاء الفرق. يعني ماء التين فهو جد فعال، وأيضا حتى بالنسبة للتين لديه فوائد عديدة بالنسبة لعلاج العديد من الأمراض. ودائما أوصي بالتأكد يعني بعمل بحث بسيط على المكونات لكي تتأكدوا أحبائي الأعزاء. أتمنى منكم تجربة هذه الوصفة لعلاج الكحة، وأتمنى منكم أيضا ألا تبخلوا عني بالدعاء ثم الدعاء، والانضمام إلى أسرة قناة جربحكم المتواضعة، وأن تشاركوا وصفاتي مع الأهل والأحباب في جميع قنوات التواصل. جزاكم الله خير، وألا تبخلوا عني أحبائي بالتشجيع بلايك. وإلى اللقاء في حلقة قادمة بإذن الله.